السلام عليكم، مساكم الله بالخير. هذا المنشر اللي عندي، بس ودي انه يكون مرتفع شوي، فيه ارتفاع وفيه ستاندات، على اساس ان فروخ لا طلعت المنشر بتشوف المنطقة كاملة، تشوف حوالين اللفت كامل. وقلت ابي صور على اساس الحداد اذا جاء اوريه الصورة، على اساس انه يعني تسهل عملية انه يفهم الشغل اللي انا بيه، لان الحداد مو يعني راعي لفتات، حداد عادي. فقلت خلني اشوف الشباب اللي عنده صور يزودنا، على اساس ان الحداد اذا جاء يشوف الصورة ويسوي نفسها. هذا المنشر. السلام عليكم.